عليكم شباب وشابات، بغيت نقول لكم مرحبا بنا كاملين في معرض الكتاب. يلا اليوم جينا باش نكتشفوا المعرض، الكتب المعروضة فيه، اللقاءات التواصليه اللي كاينه، والكتب اللي معروضة فيه. عاوتاني درنا شوية صداع مع الوليدات الصغار وسولناهم حتى على الاجواء. ولكن قبل ما تشوفوا معنا هادشي كامل، اول حاجة ناخذوا ال ticket ديالنا باش تعرفوا ال ticket راه داير ب 10 دراهم، ولا كنتي طالب وعندك شي حاجة كتبين هادشي راه كتاخذوها ب 5 دراهم. باينة انا باقي طالبه صح. الثمن ديال التذاكر بصح كيشجع باش حتى واحد ما يضيع هاد الفرصة. ملي خدينا ال ticket ديالنا ودخلنا، كان عندي واحد السؤال: واش بصح في هذا الوقت باقي الناس والشباب خصوصا مصاحبين مع الكتوبه؟ شحال تكوني قريتي من كتاب؟ شوف، في الباك قريت كتوبة حتى وصلوا للطول ديالي. واش كتقراو شوية الكتوبه ولا لا؟ كنقراو كنعمرو. شوية انت؟ كنقراو شوية. هزوا يديكم نشوفكم، مالكم حشمانين؟ السؤال ديالي كان واضح وباين، وهذا المعرض كيزيد يشجع. بغيتكم بعدا تعرفوا la date اللي هي بدات في 18 وغادي تسالي حتى 27 في الشهر ديالنا هذا، باش تقدروا تجيو ليه. راه هو كاين في OLM السويسي، الناس ديال الرباط راه كيعرفوا البلاصة، وكاين بزاف ديال les transports اللي دايرينهم باش تقدروا توصلوا لهنا. كاين les bus اللي فابور على كل 30 دقيقة اللي كاينين في المحطة ديال اكدال، حدا المحطة ديال اكدال، حدا المحطة ديال المدينه، حدا الرئاسة ديال جامعه محمد الخامس. باش تعرفوا وتفهموا مزيان، معرض الكتاب ما فيهش غير الكتوبه، فيه لقاءات تواصليه، ندوات، ومختلف المنظمات والجمعيات اللي جايين من دول مختلفة. كاين تقريبا اكثر من 750 عارض، اكثر من 50 دولة، وضيف ديال هذا المعرض هذا هو اماره الشارقة من الامارات، والناس كتجي باش تحضر من انحاء المغرب كامل. شو سميه؟ جمال حراش من مدينة طرفايه. من مدينة طرفايه. وحاجه اخرى اللي كنت لاحظتها هو انه هنا كاينين حتى المؤسسات ومختلف الجامعات. كيجيو des parents كيسولوا على les ZADAC باش يوجهوا زعما. حاجة اخرى اللي كنت لاحظتها هو انه هنا كاينين حتى المؤسسات ومختلف الجامعات. كيجيو des parents كيسولوا على les ZADAC باش يوجهوا زعما ولادهم يدخلوا المعهد. شنو سميت المعهد ديالك؟ المعهد الوطني للعلوم الاثار والتراث، c'est l'INSAP. في le stand ديالنا اللي عندنا في معرض الكتاب تنحاولوا نقربوا الناس من les filières اللي عندنا اللي كاينين في المعهد، ونحاولوا نقربوهم اكثر من la profession ديالنا. بحال séance d'orientation للشباب. كيسولونا على الافاق اللي كتكون من بعد في chaque école، كيكونوا vraiment très intéressés وكيعجبهم يسولوا. donc معرض الكتاب من غير فيه الكتب فيه حتى التوجيه. فيه tout ضروري. من بعد ما درنا الدورة ديالنا، شفتوا الاجواء، شفتوا الامور هنا كيفاش دايرة، ما بقى ما نقول لكم من غير ما تضيعوش الفرصه، اجيو لمعرض الكتاب. هادشي اللي عطا الله، الله يعاونكم.